هذه هي. ملا شخرة فراري على حالها، زيديني زيديني. هي كيفاش بحت خيالك، لا وسع على بالك، قلبي خرج من الذل وعيمشي عليك. يا صالح يا صالح، الأميرة النائمة، أول مرة نحس أموري كل خرجت على السيطرة. ولليني يما لليني، لليني يما لليني، هو الغالي ما يبدل غيري، ولليني يما لليني. داي دخلت انتي مسقف تمام الباب مدام. شنو الباب محلولة؟ الباب محلول ومسيبة عائلتكم راي مدام. به يا عمر به، تفضل شو تحب. نسيت الترنيفيس نتاعي مدام. كلمت النوري راه فركس عليه وجابهولك. لا راجلك هذاك حقار وزيد ما نحبش نتعامل معاه من نماذج هذاك. هاي تفضل شوف التورنفيس نتاعك. اقسم بالله مدام الترنيفيس هذاك خلى ولي بابا الله يرحمه قبل ما يتوفى على فراش الموت عامل هكايا قاعد على الفارس. يا رسول الله. قلت له شبيك بابا؟ جبت له كاس ماء قال لي حاجه بركه نوصيك عليه. امك واخواتك. لا تورنيفيس امريكان. يو مش نورمال، يو مش نورمال، يا وحدة للفينال، والعب يا قعمورة ان شاء الله زينة. تعال الشهر ليني نشرج من سيدي الروح والدم. اش ما ملك عيبة عند نسيبي، وانا نقول فلوس هو ماشي. عندي فليت في البوبينة، عندي فليت في البوبينة، عندي فليت في زمان الكورونا. براس امك هاي فسر لي انت ايش تعمل لهنا؟ استنى في تاكسي. شنو هي؟ يا سي صالح سلي عني بيخي، تو مش عندي الفليت انا هاني قاعد نصلح فيه، راني من الصباح وانا نصلح. كيفاش تصلح 6 سوايع مدام نورة غسلتني شلتني غسلتني شلتني غسلتني شلتني 6 سوايع بصلح فويت. ما تنساش مازال عنا برشا خدمة راهو. يا ودي نعرف بس صالح افهم حاجة برك، راهو انت اللي بفمك انت بفمك قلت لي راكي تبته الكليونات يعطوك سوايع زايدة. يا ودي مش يا ودي انا باش نخلصك، انا باش نخلصك كما كليونات، انا عارفك في الخدمة هذه. فهمتك معناها كي تمرض معاك انت ما فهمش سوايع زايدة. ما فماش سوايع زايدة.